السلام عليكم اخواتاتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بجميع الاخوات الجدادات. المهم اخواتاتي بلا ما نطول لكم، البارح راه قلت لكم وصلوا هنايا كما كتشوفوا، خلوا 6 سنتيم. الا كانت الدورة كافيه هي هذه، الا كانت الدورة قصيرة زعما صغيرة كتخلوا 7 سنتيم. كما كتشوفوا هنا انا خليت 6 سنتيم هي هذه. ها انتم نقرب الصورة ونشوفوا اشنو ان شاء الله غندير اليوم. غنخدم معكم الفتحة بحال هكا الكوزه ومفتوحه، وغادي نشوف ان شاء الله نبقى الوقت نخدموا الدورة ديال العنق. جا الفيديو من باش نطولوا عليكم، غنخلوا الدورة ان شاء الله الجزء على ما اظن الرابع. المهم راكم غاديين معايا دقه دقه في هذه الدورة تنكملوها ان شاء الله. ها انت يا اختي غنقرب لك الصورة. واحد القضية بلاتي سمحوا لي بزاف بزاف الاخوات اللي في الفيس، راني هذا الجزء هذا ما حطيتوش تمحى ليا وبقى فيا الحال بزاف، ما لقيتش كيفاش نعاود وخصني نقطع ونعاود، فسمحوا لي معليش. هاد المرة دوزوها لي ورجعوا عندي اليوتيوب، سيروا راه كاين في اليوتيوب تفرجوا فيه. ودابا راني معاكم في الفيس وحتى في اليوتيوب. المهم انا الفيديو اللي كنحط في اليوتيوب كنحطو في الفيس، غير هذا الجزء اللي قبل حطيته الاخوات اللي في اليوتيوب واللي في الفيس لقيتو تمحى الغالب الله. المهم اخواتاتي هذا اللي كاين، ما تلفوش راسكم بهذه القضية ديال 7 سنتيم و 6 سنتيم. انا بان ليا الدورة ديال القندوره واسعة خليت 6 سنتيم، انتيا بان لك داكشي عادي غتخلي 7 سنتيم، بانت لك واسعة خلي 6 سنتيم، فهمتي؟ المهم داك سنتيم زايد ناقص ما تديش عليه، فهمتي يا اختي؟ ها انت انا قربت لك الصورة. دابا ان شاء الله غادي واخا هكا غادي نخدموا هاد الكوزه هنا مفتوحة. ها انت غتمشي يا اختي، ها انت غنخدم هاد الجهة هي الاولى اللي جيتي ونفسها هي اللي غنديرو هنايا، اللي غندير هنا غنديرو هنا. ها انت ها جوج غرزات، دابا 3 4. انت يا اختي غتنقزي دابا هادي شحال ضربتي؟ قلنا 1 2 3 4، ضربتي 4 غتنقزي هادي وغتجي لهادي، شتيها بحال هكا. علاش؟ باش هاد العوينات، شتي هاد العوينات غيبداو يرجعوا هنايا. هادي غتخليها، هادي اللي شتي كاينين هنا، هاد العوينة هادي فوق منها جوج، هاد الجوج ما غتلحقيش ليهم، غتخلي هادي تبقى هادي، هادي اللي هنا غتبقى ما غنخدموهاش، ملي غنخدموهن غتبقى عوينه الوسط هنا. دابا غنرجع في هادو كما كتشوفي اختي، هما غنعمر هاد الخويط هذا غنرجع عادي، الا شد لك بحال هكا في الفنيت عادي بشوية عليك. غنشد هاد الخويط هذا نعمر فيها هما جوج غرزات، نرجع بحال هكا. ما كنزيد والو وما كنقص والو. هذه الطريقة ديال الفتحة راه شاركتها معكم شحال مرة، ولكن بغيت نتبع معكم باش تجي القندوره ان شاء الله كما غتشوفوها عندي غتشوفوها عندكم ان شاء الله، لا في الزواق ولا في كل شيء. المهم ولا عجبني الحال ملي كتقول لي بغينا، قد ما كنشوف بغينا قد ما كنعرفكم اخواتي مهتمين، وشكرا على التفاعل ديالكم. ها انت دابا اختي كضربي عاوتاني 3 قبل ما توصلي لهادي، بحال كما كنا درنا هنا، قبل ما توصلي لهادي اللي فيها جوج كتفوتي هادي وكتجي لهاد الجوج هادو اللي مزديين هنا، كتقسمي بيناتهم، كتضربي بحال هكا العوينة اللي بيناتهم بحال هكا، شتي ياك؟ وكتضربي هادي اللي كتكون هنا في الاخر، شتي ها هي، واخا ما كتبانش بينيها اختي بحال هكا، شتي؟ وكترجعي بحال هكا ضربي هادي، تعمري هاد الخويط ديري فيه جوج. نزيد نقرب لك الصورة باش يبانوا لك العوينات. وتا نتيا عودي كبري الشاشة، تكي التليفون وكبري الشاشة باش كلشي يوضح لك، وديري like بطبيعة الحال اللي عجبك الفيديو. الا عجبك كما قلت لكم انا عمركم ما شي حاجة ما تعجبكمش شجعوني، عجبتكم الحاجة ديروا like، ما عجبتكمش ديروا راسكم ما شفتوا والو. ها انتي كضربي في الثوب وكترجعي بحال هكا. ضربتي جوج كتفوتي هادي وكتجي عاوتاني لهاد الجوج اللي مزديين، شتيهم ها هما كضربي بيناتهم، شتي؟ وكتمشي عاوتاني لهادو اللي كاينين هنا. المهم نفس الطريقة اللي بدينا، غير باش نوريكم الفتحة كيفاش كتجي باش ما تلفوش. بحال هكا ترجعي كتلقي هذاك الخويط كتعمري فيه بحال هكا جوج غرزات، كتبقاي بحال هكا تضربي عاوتاني هنايا، ترجعي. ها واحد، تفوتي وحده، ديما كتفوتي وحده. ملي كتعودي رابعه راجعه كيبانوا لك هاد الجوج هنايا مزديين، كتفوتي وحده وكتضربي هنا. هذه هي الكوزه، الكوزه ديما كتفوتي عوينه وكتضربي في هاد الجوج اللي كيكونوا مزديين، وكتضربي هادو هنايا. بحال هكايا. كترجعي الخيط راه قرب يسالي كما العادة، غادي نمشيو معاه حتى نردوه جهة الثوب وغادي ندفنوه نتفكو منه. غتعمري هاد الخويط، تعمري فيه جوج، شتي بحال هكا ياك. تضربي هادي اللي باقا هنايا، شوفي معايا دابا باش ندير. تضربي هادي وتضربي هنا في الثوب، تدفني الخيط بنفس الطريقة اللي شحال مرة شاركتها معكم. خيط جديد، خيط جديد، هذيك البلاصة اللي دفنتي فيها الثوب شتي هنا هي اللي كتضربي فيها بحال هكا. وما تدوش ليا على اللون، اللون كيبان لكم بحال ابيض، هو راه ماشي ابيض، ها نتوما شفتوا. المهم ما تدوش على اللون. شوفي اش كديري دابا، كتضربي هادي شتي ياك، وكتجي كتفوتي هادي اللي هنايا، ها هي اللي كاينه هنا، وكتضربي هنا. علاش؟ باش ديري بحال هكا، باش ديري هاد الخطيط هذا شتي ها هو. دابا القضية عندك ساهله، هادشي باش كتبقاي طالعه حتى الفوق. انت غتمشي بحال هكا في هاد العوينات اللي كاينين، وترجعي بحال هكا في هاد العوينات. ان شاء الله راه غنشارك معكم الزواق، الدريس، كلشي غنشاركو معكم. غتجي لهاد الخويط عاوتاني هذا غتعمري فيه جوج شتي بحال هكا. وتضربي هادي، ها هي كتبان عندك ما تشوفيهاش، ها هي. ضربي في الثوب، شوفي اش غديري عاوتاني. غتضربي هادي ياك، وغادي تنقزي ديما هاد الجوج مزديين بحال كما درتي هنا شتي. هاد الجوج كتخليهم مزديين على خاطرهم، وكتجي هنا كتضربي في هادي. علاش؟ باش كتبقاي غادية في هاد الخط هذا. انا غنزيد نخدم شوية باش نوريك. بهاد الطريقة غتبقاي غاده تمشي وترجعي بنفس الطريقة، باش تجي عندي تجي عوينه فوق عوينه فوق عوينه بحال هكا بحال هنايا. غنبقى نخدم واحد شوية، نخدم حتى نوصل لهنا، حتى نوصل لهنا، نخلي واحد شوية هنا، نخلي واحد سنتيم تقريبا ولا واحد شوية ناقص على سنتيم. المهم قد هكا نوصل، نبقى خدامه حتى نوصل هنا ونرجع معاك اختي باش نخدموا الطريقة الاخرى. ها انت يا اختي شوفي دابا بقيت خدامه كما قلت لك بنفس الطريقة ديال هنايا، شتي كلشي واضح ياك، كلشي واضح. ونتسال منك اختي واحد like وال partage لاختك وصاحبتك اللي تعرفيها انها باغا تتعلم الراند. ارتاحيتي نتيا سيري جيبيها حتى هي تعلم. ها انت يا اختي دابا شوفي خليت هنا كما قلت لك تقريبا واحد سنتيم هنايا ولا سنتيم قل شوي، المهم بحال هكا شتي. ها انت سنتيم قل واحد جوج درجات شتي. ها هي الخيط ها هو، نقرب لك الصورة. ديري لي دابا بحال هكا، دفنيه هنا. قولي اختي كبيرة شلا دفين عندك. ها انت بحالك شتي. ودابا غنخدموا هاد الجهة اخرى. شوفي هنايا ديري هاد القضية انا كنديرها. ها انت بحال هاك، هاد الخيط اللي دفنتي هنايا ديري فيه واحد العقدة تبتي فيها الفنيته، شوفي باش تبت لك هنايا شتي. وهنايا وكذلك غتحيدي هادي. المهم بغيتي تخليها بلاتي وتحيديها، بغيتي تحيديها دابا وديري واحد دفني واحد الخيط وتشدي به باش تبقى شاده لك، فهمتي كيفاش؟ انا غنقرب لك الصورة كما قلت لك وندوزو للجهة الاخرى. ها انت يا اختي دابا اش غديري، غتجي هنايا خيط جديد وغتجي هنا. شوفي هاد الجوج اللي مزديين لا شتيهم مزديين لا، غتجي لهادي شتيها، هادي شتيها باش يجي عندك قد هنا قد هنا شتيها. غتجي لهادي، هاد الجوج مزديين لا، غتجي لهادي بحال هكا، دخلي بحال هكا الخيط كتكون فيها الخويه، ديري بحال هاك، شوفي ياك، وتجي لهادي هاد العوينة هادي حتى هي تضربيها ياك، وتنقزي هادي وتضربي ها واحد ها جوج ثلاثة أربعة كما درنا قبيلة بحال هكا. تضربي في الثوب وترجعي كما قلت لك. دابا جوج ها ثلاثة، هاد الخويط غتعمري فيه جوج غيولو عندك قلنا ثلاثة ها أربعة ها خمسة ياك. وهادي ها هي غتهزيها، شتيها ها هما دابا ستة الغرزات. شتي كيفاش دابا غيجيو عندك قد هنا طالعين ستة قد هنا طالعين ستة. شتي ها انت غتضربي دابا هادي وتضربي في هادي تجي هنا تنقزي هادي وتضربي في هادي. تمشي لهادو بحال هكا، تضربي في الثوب هنايا كما قلت لك. خاص الستة اللي كاينين عندك في هاد الجهة اللي خدمنا هنايا هما اللي يكونوا هاد الجهة حتى هي فيها ستة، ستة وستة 12 ياك، 12 ها 13 ها 14. وحنا هنا شحال خدمنا؟ خدمنا 14 هنايا نص طوق، هنايا طلعنا 14 غرزه. ملي قسمناهم جاتنا ستة هنا وستة هنا وجوج ها هما، ها وحده وها وحده. 6 زائد 6 12 زائد جوج هي 14 بحال هكا. المهم خصك ديري داك الحساب يكون يجي قد قد، يبان لك اللي خدمتيه في هاد الجهة هو اللي خادمه في هاد الجهة. دابا كتوصلي لهاد الخويط كتعمري كما درتي هنايا، كضربي هاد جوج عوينات اللي هنا، جوج غريزات اللي عندك هنا، وكترجعي عاوتاني عادي بحال هكايا. كتوصلي لهادي فيها هاد العوينة هادي بحال هكا، كضربي وسط منها تقسمي هاد جوج غريزات ياك. كتنقزي دابا هادي وكتضربي في هادي، كتجي هنايا تضربي هنا في هاد الغرزه هادي، جي تضربي في الثوب، ضربي هادي، تعمري هاد العوينة هادي، هاد الخويط تعمري فيه جوج بهاد الطريقة هادي، ضربي هاد العوينات بحال هكا. شوفي كترجعي بحال هكايا، انتي راجعه. شوفي معايا ها انتي دابا حتى هادي كتضربي بحال هكا وسط من هاد جوج عوينات، وكتنقزي هادي وكتجي لهادي اللي هي اللي في الاخر، غتضربي في الثوب. شوفي معايا دابا غتسهل عليك القضية عاوتاني. كتجي لهاد الخويط هذا كتعمري فيه جوج ياك. دابا غتبقاي غادية طالعه الفوق بنفس كما درتي هنايا. شوفي كما درتي هنا غادي ديري هنا. شوفي معايا غتمشي لهادو بحال كترجعي معاهم عادي. ستة الغرزات اللي كاينين حتى خص يكون عندك ستة، ما تزيدي ما تنقصي، تبعي الطريقة كيفاش بديت. عاودي الفيديو ما فهمتيش وغيجيك ان شاء الله الحساب هو هذاك. راني دايرة معكم جميع الاجزاء من الاول حتى الاخر الا في الفيس اللي راه فلت ليا واحد الجزء. ها انت يا اختي دابا ضربتي هنايا هاد الجوج كتخليهم مزديين، وكتجي هنايا هذه اللي كتكون على الحافة ديال الثوب بحال هكا، وكتضربي هنايا في الثوب، وكتمشي عاوتاني تعمري هاد الخيط بجوج وكترجعي. وهادشي باش كتبقاي غادية جاية بحال هكا. حتى كديري نفس الطريقة اللي درتي في هاد الجهة هنايا هي اللي كديري في هاد الجهة. انت نعاود عاوتاني باش ما تلفيش. وهنايا هاد الخيط شوفي هاد الخيط مثلا هنايا راه صغار حتى هو ديري نفس الطريقة اللي درنا هنايا باش تدفني هنايا تبتي هنا. بحال مثلا شوفي معايا دابا غنرجع بحال هكايا. كضربي هادي كما قلت لك، كتخلي هادوك الجوج مزديين تنقزيهم بحال هكا شوفي باش تثبتي الخيط. وهذا الخيط واخا يكون عند باقي كاع طويل عندك ديري هاد الطريقة هادي باش تبقى هاد البلاصة هادي مثبتة حتى هي بنفس الطريقة ديال الاخرى بالفنيته. انت بحال هكا وديري الفنيته وتثبتيها هنايا انت بحال هكا شتي. ديري خيط وكملي بهاد الطريقة هادي. تشوفي معايا ها انت يا اختي البلاصة اللي دفنتي فيها الخيط كما كتشوفي هي ني تجي هنايا وردي فيها الخيط اللي كنتي غادية كتخدمي به. ها انت تعمري بحال هكايا وتبقاي غاده كي كنتي غاده، فهمتي؟ انا ديك البلاصة وريتها لك هكاك غير باش هاد البليصات هادو شوفي معايا باش ملا تبقاي ديري الفنيت هنايا يقدر الثوب يكون حساس وتبقاي انت دايرة الفنيته ويشد لك فيها الخيط وداك الشيء. ديري هاد الطريقة هادي اللي كنديرها قلت نشاركها معكم. غتبقاي تخدمي بنفس الطريقة. ها انت كما درتي هنايا غديري هنايا تتوصلي هنايا كما وصلت انا هنايا. نقرب لك الصورة تشوفي، تبقاي غادية بنفس الطريقة. نزيد نخدم بنفس الطريقة اللي خدمتها ونرجع معكم. نخلي هنايا واحد سنتيم ولا سنتيم قل شوية كما خليتها. ها انت يا اختي وصلت هنايا كما كتشوفي. ها خليت هنايا شوفي نفس الطريقة اللي خدمت هنايا كما كتشوفي. دابا غنحيد هاد الخيوط هادو اللي كنت دافنه شاده بيهم ياك. وهذا لا عرفتي هذا علاش، هذا هو الاخر ياك. وها انت دابا هذا راه هو الاخر، هذا غتخليه باش منين تنبلي بحال هكا في الاخر غتدفني هنا وغتعقدي. دابا ها انت هنايا الاخر ديالو، نتمنى ان شاء الله تفهميني. هذا هو الاخر اللي كيبقى، كدير ليه تا هو نفس الطريقة كما درتي لهاد الجهة هادي، كديري ليه بحال هكا شتي، وكتقلبي من هنا ديري ليه واحد العقيدة هنايا من الداخل. هذا تا هو كديري ليه عقيدة هنا من الداخل وكتخليه طويل باش ملي كتنبلي بحال هكا هاد السنتيم هذا كتنبليه كتخدمي عليه تضريس بحال هكا، فهمتي كيفاش؟ المهم ان شاء الله هنايا كنقول لكم خواتاتي بالسلامة عليكم، نتلاقى ان شاء الله لينا الدورة ديال العنق. بزاف كيكتبوا لي اختي راه كنجيو حتى العنق وكتبقى العنق مشنق وما عاد كيدير وهذا داكشي علاش تا هو غندير لي فيديو بوحدو كيفاش ان شاء الله تخدموا الدورة ديال العنق. وان شاء الله المرة الاخرى غنديروا الزواق وحنا غاديين الدريسات في الكميم، تكفيفه ديال الجلال، وحنا غاديين. المهم خطوة خطوة نتلاقاو ان شاء الله غدا ان شاء الله. غدا غير كثروا لي like في هذا الفيديو وديك الكلمة المشهورة اللي عزيزه عليا، بغينا التتمة اختي. يلا خليتكم على خير، مع السلامة.